إن التجمع اليمني للإصلاح هو الرائد الذي ولد من رحم اليمن ونمى في ربوعه، ولأجل اليمن كان ميلاده، وفي تربته امتدت جذوره، وعلى امتداد جغرافيته نمت فروعه، فهو يمني المنبت والمنشأ، وسيظل منتمياً للهوية اليمنية، منحازاً للقضايا الوطنية، شريكاً أساسياً في الحياة السياسية، متبنياً لهموم الشعب وتطلعاته وحاجاته، لأنه صوت الشعب وضمير الوطن.